فهمت؟ وتعطيك الديوت وتعطيك البصر هذيك انا تقول لك حق. مش لاقي. كيفاش ضربوك انت؟ كيفاش ضربتك الكرتوش؟ متعدي على روحك ولا كيفاش؟ ها؟ الضرب مش كبير على كرتوش كبير. ما حدثش، لا عمل حتى شيء. مروح على روحك ولا قدام الدار ضربوك انت؟ جيت في كرتوش. هذه معاناة شباب القصري. هذا السيد الآخر هذا زاد مضروب كرتوشة في رجله. هذا شباب حي زهور. كيفاش عليه ضربوك انت عليه؟ قدام الدار ولا كيفاش؟ يخدم في الخدمة، هذا في الخدمة. يخدم يدن على روحه، إنسان عامل يخدم على روحه يدن، قام ضربوه بكرتوشة في رجله. ضربوه بكرتوشة في رجله. الإصابة الوحيدة. هذوما الاثنين اخوين هم جايبين زاد هذا بكرتوشة، هذوما 16 سنة، هذا عمر 16 سنة قدام دارهم ضربوه بكرتوشة، هو أخي شقيقه وشقيقه. هذا عمره 12 سنة. شقيقه عمره 12 سنة، شو اسمك أنت؟ معز. معز عمره 12 سنة، تلميذ. هذا السيد بشير ولد المتضررين. ولد ياسين مشى له يخوه ضربوا خوه، جا ولدي باش يزوز كملوا له بالكرتوش الاخرى. فهمت ولا؟ وسموهم الكلام جماعة في البوط تاع قفصه، قالوا القدريين نحب نحتلوها. حبوا يحتلوا القصرين يعني. جماعة قفصه، نظام القفصه قال حبوا يحتلوا القصرين. واخر شيء à part ça الحمام موجود غادي كي ضربوه بالقنبله، ضربوه بالسويات بالدموع، خاصة نساء عريه، معناها شيء معناها حتى في غزة ما ثماش ري. هذوما اخوين، هذوما اخوين، هذوما ولادو الاثنين، هذوما ولادو الاثنين قدام الدار. شوف رجل، شوف رجل. هذاك ما عندوش سوسة، هذاك باش يعمل عملية. الوليد هذا باش يمشي لسوسة، وليد صغير، فهمني؟ لا حول ولا قوة إلا بالله.